الشخير اسكو هو مرض ولا لا دكتور؟ الشخير بحد ذاته كعرض ما يتعدش مرض، انه هو شخص طبيعي يقدر يشخر مع الارهاق والتعب تاع اليومي، يقدر يشخر. يكون مرض كيكون معاه يتصاحبوا لا سكون ابل حنا لو سيندروم دابني اوبستركتيف دو سومي، اي انقطاع التنفس اثناء النوم اللي هو يشكل خطر في صحه المريض. ثم اذا فهمت منك كو الشخير ما راهوش مرض وانما هو إزعاج. عارض. هو ازعاج اكثر من العرض، ازعاج وعرض اكثر من انه مرض بحد ذاته. هو ازعاج للشخص لويمام دكتور، للمحيط تاعو اكثر من المحيط. وانا سمعت واحد المعلومه يقول لك الانسان كيكون راقد هو ما ينزعجش نهائيا. اغلب الحالات ما ينزعجش، مي كاين بعض الاحيان وين المريض يفيق بروحه باللي راهو يشخر. تري بيان. هنا قلنا باللي الشخير هو صوت راهو يخرج. انا نحب نعرف دوك الانسان كيكون فايق كيكون نايض، الشخير ماهوش يشخر، دونك حتى وين يرقد باش يشخر. دونك برومييرمون انا ماذا بيا نعرف علاش كيكون راقد، وسيرتو كيفاش راهي تصرى هذه العمليه تاع الشخير. الشخير ناتج كما حنا قلنا هو الصوت خشن يصدر اثناء النوم. نعم. نتيجه ل حركه الهواء تاعنا مع في المجاري التنفسيه العلويه، ويؤدي هذا الى اهتزاز الانسجه الرخوه. هذه الانسجه الرخوه تقدر تورينا دكتور لا ماكيت اللي راهي هنايا؟ عندنا تقدر تنحيها فوالا، ودوك الكاميرا تاعك راهي رايحه تفوكاليزي عليها. الانسان كي يتنفس والهواء كيمر بالمجاري التنفسيه العلويه تاعنا، عنده بزاف الاماكن اللي يقدر يكون فيهم ان اوبستاكل، يعني مشكل في التنفس. عندنا في الانف تاعنا، بدايه من الانف كيكون عندنا مثلا احتقان في الانف، ديجا الحساسيه، يكون عندنا احتقان في الانف، يكون عندنا انتفاخ في اللحمات الانفيه، يكون عندنا اعوجاج في الانف، يكون عندنا مثال من الخلف عندنا انتفاخ اللوزتين او الزوائد اللحميه كما حنا نقولوا من الغانغ بالدارجه الفيجيتاسيون. وهذاك اللي هو كيفوت في اماكن ضيقه يزيد عنده الضغط، هذاك الضغط يخلي في فيبري، يخلي الانسجه الرخويه تهتز وينتج عنها الصوت اللي نسمعوه هنا. داكور تري بيان.